مرحبا اخواني، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير وصحة وعافية. طبعا بهاي الحلقة راح اسوي اكو بعض الاخوة قالوا نريد نسمع بعض الايقاعات. انا سبق انطيت بفيديوهات سابقة بعض الايقاعات بالنسبة للدايركت يوزر و والفاكتوري. طبعا عندنا هنا هسه بعض الاصوات راح نستعرضها. اكو صوت واحد انا عجبني من وقت ما دقيت اغنية زاي زاي، مقطع صغير من اغنية ام كلثوم. عجبتني. اكو ناس قالت هذا المقطع مو كامل. اوكي، اذا اسوي هذا المقطع 40 دقيقة 45 دقيقة، وانا سويت تسجيل داخلي قبل ما أبلش أعزفها، لأن محتاجة تغيير أصوات، محتاجة الإيقاع سريع، إيقاع بطيء، فمو سهلة بالنسبة إلي يعني. بس هنا راح أستعرض أكو إيقاع كلش حلو عجبني. خليني نسمعه. هذا واحد منهم. اكو اللي يعجبني اني اكو شغلات اللف وغيرها من الايقاعات. مثلا خلينا نشوف هذا الطربي. وهذا صوت، خلينا نسمع بعد. ونسمع هنا همين اكو صوت كلش حلو. ايقاعات هي كلها حلوة، واحد احلى من الثاني. بس خلينا نشوف هنا. اعتقد اكو صوت مغربية همين. اوكي، نسمع هذا اللف. هذا واحد منهم. اكو ناس تقول اريد اعرف اكو اصوات زرنا وما زرنا. هاي بصراحة اني نزلتها هاي كواليتي لايف، دقة كلش عالية، واستقبلها الجهاز ونزلتها بخانة بنج، وقسمتها وضبطت الصوت والهواء والهاي كله. خلينا نشوف هنا. بالنسبة للأصوات، لأن أنا خازنها بصراحة
الستايلات صوت اللي هي 4 دقم اللي موجودة أمام الشاشة. فأكو واحد إيقاع زوري نزلته، يعني هو موجود بس نزلت عليه هاي الأصوات. زين، بس نشوف وين هذا، وين راح ألقيه. أوكي، هنا نسوي سيرش إذا يبين هنا. أوكي، خلينا نشوف هذا. مو هذا بس. خلينا نشوف إذا موجود ضمن هاي الخانة. هنا همين اكو صوت. هذا هم واحد منهم كلش حلو طبعا، الستايل مسويه روعة. اكو هنا همين صوت نسمعه. هنا خلينا نشوف الكوالا، مكتوب كوالا. اوكي، نسمع هنا الكوالا حلو. نسمع هنا اللف. والله حلو هذا. هنا مجموعة البي اي 1000 الام جي اديشن. نهايات الاند مالهم حلوة كلش.
هذا هم واحد من الأصوات هنا منطينا بالفاكتوري. خلينا نشوف هذا السولو عرب. أعتقد هذا تركي. هذا هم واحد من الأصوات. وعندنا هنا هذا مسوي كأنه ميكس تركي عربي. هنا خلينا نشوف الطبلة، شوف شو يطلع هذا. حلو هذا، حلو زين. خلينا نشوف هنا زوري نيو. تمام. وعندنا هنا دبكة 0.2. اوكي. بالنسبة للأصوات اللي قلنا احنا، مثلا صوت الزرنة عالي شوية. اوكي. عندنا هنا الددوك. هذا واحد، هذا الددوك 2. اوكي. عندنا هنا البالاما التركية. هاي 2 3. اكو بغلامة الدو والري والمي كلها.
هواية من الأصوات طبعا. عندنا هنا بغلامة من اوكي. هنا الزرنة. اوكي. هنا همين عندنا بغلامة همين هنا. هنا هم بغلامة اثنين. طبعا انا مسوي الفيكة المسطرة عفوا ويا السولو، يعني شو تسمعوها. انا مسويها فقرة حلوة يعني كلش حلوة تطلع. عندنا هنا اصوات همين. هاي البزق العادية، يعني هاي الاصوات انا اللي يعجبني اللي انزلها بصراحة. زين. وما اريد اطول الحلقة عليكم، راح اختمها باخر ايقاع راح نسمعه. زين. وننهي الحلقة ان شاء الله. ولهنا ننهي الحلقة اخوان، وان شاء الله تنال اعجابكم. واي استفسار عندكم اسألوني بالنسبة للاصوات، اقدر اساعدكم. وبالنسبة للايقاعات اذا تحبون تسألوني، وانا هم راح اعيد واكرر هذا الشيء، انه الاصوات اول ما اشتريت الجهاز موجودة به، يعني كل ما سويته هو شغلت الباور، هذا كل شيء موجود، لا نزلت ولا سويت، بس اكو ملف ايقاع عفوا ملف دايركت اللي موجود بداخله هو، هذا ضروري يقولون. سألت الشركة قالوا ضروري خليته موجود باللود. ندخل على الميديا باللود نشوفه ملف الدايركت ست. اعتقد انه هذا الملف هو غربي، ملف الغربي الاوريجينال مال بي اي فوركس، او جزء مسوين تحديث عليه. ولهنا ننهي الحلقة، وإن شاء الله نشوفكم بخير وصحة وعافية. تحياتي أخوكم بشار من كورك، بشار وهبي. نشوفكم بخير وصحة وعافية حبايب، مع السلامة.